السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله عندنا l'orthographe évaluation et remédiation تقويم ودعم. تقويم ودعم للوحدة الثانية الأسبوع العاشر صفحة رقم 55. Objectif الأهداف savoir utiliser A sans accent et A avec accent. نعرف نستعمل يعني فوقاش نستعمل A اللي ما فيهاش accent و A اللي فيها accent. الهدف الثاني savoir identifier les signes de ponctuation يعني نتعرف العلامات ديال الترقيم. الهدف الثالث savoir ponctuer une phrase يعني نعرف ندير علامات الترقيم لشي جملة أو un texte أو un dialogue يعني نعرف ندير علامة ترقيم إما يعني نعرف ندير علامة ترقيم الجملة أو نص أو حوار. Activité d'évaluation أنشطة التقويم. Je m'évalue نقوم نفسي. La première question complète les phrases avec A avec accent ou A sans accent. إذا كيفاش كندير باش كنفرق ما بين فوقاش كنفرق ما بين هاد A avec accent وهاد A يعني هاد A هادي c'est le verbe avoir c'est le verbe avoir au présent يعني إلا كانت عندي الجملة في لو سينغولير كتكون عندي A إلا درت الجملة لا فراز au pluriel كتولي هاد A كتولي on. هاد A avec accent c'est une préposition كتعني لي إلى أو إلى غير ذلك. Donc la phrase A cet élève عندي a un livre cet élève a un livre يعني هاد التلميذ عنده كتاب. إلا درت الجملة في البلوريال غادي تولي لي ces élèves ont des livres ces élèves ont des livres. donc غادي ندير هاد A هادي يعني عنده a un livre. La phrase B tu vas à la bibliothèque. donc غادي نديرو هاد A اللي فيها accent لأن واخا غادي نرد لا فراز في البلوريال vous allez à la bibliothèque كتبقى لي هاد A c'est une préposition يعني نتوما كتمشيو للمكتبة إلى المكتبة. هادي A كتعني لي إلى المكتبة. son papa lui a acheté un cadeau. هنايا غادي ندير لو فيرب avoir يعني الأب ديالو شرالو هدية. إلا درت لا فراز أو بلوريال شنو غادي تولي لي leur papa lui ont acheté des cadeaux ou bien leur père غادي تولي لي leur père lui ont لأن غادي تولي لي في الجمع leur père lui ont acheté un cadeau يعني غادي تولي غادي تولي on. D passe-moi cette machine à calculer يعني اعطيني ديك الآلة الحاسبة. passe-moi cette machine à calculer يعني غادي تكون عندي A avec accent. هنايا acheter c'est le verbe avoir c'est le verbe acheter conjugué au passé composé il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. La maman a préparé un délicieux gâteau يعني الأم وجدات واحد الحلوى لذيذة. donc a préparé غادي ندير A sans accent لأن إلا درت les mamans ont préparé غادي تولي لي les mamans ont préparé. هذا c'est le verbe préparer conjugué avec l'auxiliaire avoir il est conjugué au passé composé. La deuxième question forme deux phrases avec A et une phrase avec A avec accent يعني غادي ندير جوج الجمل اللي فيهم A وجملة وحدة فيها A بلاكسون يعني جوج الجمل فيهم A اللي هي هذه لو فيرب avoir وجملة وحدة فيها A بلاكسون. إذا غادي نبداو ب A. donc غادي ندير par exemple la fille a donné يعني البنت أعطت a donné une fleur أعطت وردة à sa maman. هنا راه درنا حتى A. إذن هنايا عندنا à sa maman ما قداتناش هنا غادي نولي نكتبها هنايا à sa maman.
غادي نحيدو هادي. لا في ا دوني اون فلور ا سا مامون. هنا درناهم بجوج، درنا هاد ا ودرنا هاد ا، ولكن هذه هي اللي غادي نعتمدوا عليها، هي هاد ا هذه، لان غادي نديروا جوج الجمل اللي فيهم ا. الجمله الثانيه اللي فيها ا سون اكسون، باغ اكزومبل غادي نقولوا لو غارسون. لو غارسون ا يعني عنده ان كارطابل، يعني عنده محفظه. بوين، هنا كان خصنا نديرو بوين على فان دو مامون. هنا درنا ا، بقات لينا دابا ا افيك اكسون. ا افيك اكسون ممكن نقولوا لي زيليف فون à l'école، يعني التلاميذ يذهبون إلى المدرسة. à l'école بوين، وحنا درنا à avec accent. ندوزو دابا la question numéro 3. ponctue les phrases suivantes، يعني غادي نوضعوا علامات الترقيم في الجمل التالية. Elle étudie le piano، يعني هي تدرس البيانو، يعني كتعلم له. إذا هي سيت اون فراز ديكلاراتيف، يعني جملة عادية نديرو في الآخر ديالها بوين. كيل بيل شونسون، يا لها من أغنية جميلة. هنايا غادي ندير بوين ديكسكلاماسيون، يعني كنبين الإعجاب ديالي بهاد الأغنية هادي. As-tu vu cette pièce de théâtre؟ واش شفتي هاد المسرحية؟ As-tu vu cette pièce de théâtre؟ إذن هادي c'est une question، غادي ندير point d'interrogation. À l'école de musique، يعني في مدرسة الموسيقى، virgule، j'apprends à jouer de la flûte، يعني أتعلم اللعب بالناي أو المزمار. دونك غادي نديرو هنايا point. La question numéro 4. Complète les phrases avec les signes de ponctuation. إذن إما غادي ندير point أو لا virgule، point virgule deux points ou bien point d'exclamation. Vive mon robot، يعني يحيى الإنسان الآلي ديالي ولا الروبو ديالي، يعني يحيى أو يعيش، غادي ندير point d'exclamation. il réalise tous mes souhaits، يعني كيحقق ليا كاع الامنيات ديالي. غادي ندير دو بوين لان عاد من بعد غادي نشرح اشنو هما هاد الامنيات ديالي، شنو كيحقق. j'appuie sur un bouton، يعني انني كنضغط على واحد الزر. j'appuie sur un bouton virgule، مازال ما كملناش الجمله. il dessine mon portrait، يعني كيرسم لي الصورة ديالي. il dessine mon portrait. غادي نديرو هنايا point virgule. sur un autre، كنضغط يعني على زر آخر، virgule. il apprend la leçon à ma place، يعني هو كيتعلم الدرس في بلاصتي. point. وهذه راه ما تمكنش، لان راه كل واحد راه خصو يتعلم الدرس راسو، ماشي يتعلم الروبو في بلاصتو. ندوزو دابا جو كونسوليد مي زاكي. Complète les phrases avec un ou un sans accent ou un avec accent. Le chat a attrapé une souris، يعني القط يعني قبط واحد الفأر. a attrapé غادي نديرو a، لان الا درنا هنا لي شا الا درناها في البلوريال on attrapé une souris، يعني قبطوا واحد الفار. هنايا le verbe attraper est conjugué au passé composé، donc كندير a attrapé l'auxiliaire plus le participe passé. ليلى a acheté un bouquet de fleurs، يعني ليلى شرات واحد الباقة من الورد. a acheté c'est le verbe acheter conjugué au passé composé، donc غادي ندير a. le verbe avoir إلا درت elle avec s أو لا ليلى أو لا درت les filles غادي تولي لي ont acheté، les filles ont acheté un bouquet de fleurs. سميرة seront à la mosquée، إذا هنايا يعني سميرة مشات للمسجد، دونك هنايا غادي ندير a.
avec accent. لأن إلا درت لو فيرب في لو بلوريال لي في se rendent à la mosquée كتبقى لي avec accent كتبقى هي كيف ما هي. il pense à son environnement يعني هو كيفكر في البيئة ديالو. il pense à ندير avec accent لأنه واخا ندير il avec s il pense à leur environnement. هنايا il n'a pas utilisé les sacs en papier يعني لم يستعمل الأكياس من الورق أو الأكياس الورقية. il n'a pas إذا غادي ندير le verbe avoir. إلا درت il avec s ils n'ont pas utilisé les sacs en papier. La question numéro 6 entoure les signes de ponctuation يعني غادي ندور على العلامات ديال الترقيم. tu viens avec moi واش تمشي معايا. اذا شنو عندي هنايا؟ عندي لي غيومي العلامات ديال الترقيم منهم لي غيومي كاينين لي بوين دانتيروغاسيون حتى هما من علامات الترقيم. دونك غادي ندور لي سين دو بونكتياسيون لي غيومي عندي بوين دانتيروغاسيون. اذا هنايا شنو جاوب هذا؟ قال له وي يعني نعم. قال له واش تمشي معايا؟ قال له حتى هنا عندي تيغي هذا سي ان سين دو بونكتياسيون. هنايا عاوتاني الاخر شنو قال له؟ الوغ ديبيش توا يعني اذا اسرع. رونج تي زافير يعني جمع الحوايج ديالك او الادوات ديالك. تي كريون الاقلام ديالك. طاغوم يعني الممحات ديالك. طون ستيلو والقلم ديالك. اذا غادي نبداو لي سين دو بونكتياسيون. عندنا تيغي عندنا فيرغول وعندنا بوين ديكسكلاماسيون. هذه يعني كتكون ما بين فاش كيكون عندنا لامبيراتيف كنديروها ما بين لو فيرب بحال دابا ديبيش توا هكذا كنديرو هنايا تيغي. رونج تي زافير هنايا عندي دو بوين. فيرغول هنايا ايطون ستيلو عندي بوين وعندنا لي غيومي كنسدوهم هنايا حليناهم هنا كنسدوهم يعني ان لو ديالوغ راه تسالى. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 7 مي لا بونكتياسيون يعني ضع علامات الترقيم. يعني غادي نرقموا هاد الجمل اللي عندي هنايا. كونيتو لا نوفيل واش عرفتي الجديد. كونيتو لا نوفيل يعني هنا سي اون كيسيون غادي ندير بوين دانتيروغاسيون. لا فراز بي بابا نوز امين او سيرك يعني بابا غادي يدينا للسيرك. بابا نوز امين او سيرك هنايا سي اون فراز ديكلاراتيف. بابا يعني فراز عاديه. كيل جوايوز نوفيل يا له من خبر مفرح. كيل جوايوز نوفيل اذا هذه غادي نديرو بوين ديكسكلاماسيون. tu verras des jongleurs يعني غادي تشوف دوك اللي كيديروا دوك لي جونغلور اما كنقصدوا بهم البهلوان او كنقصدوا بهم دوك اللي كيديروا الالعاب السحريه. لي جونغلور يعني اللي كيديروا الالعاب السحريه دوك السحره اللي كيديروا دوك الالعاب السحريه. هو كيبان بانه كيدير اولا كتسمى الخدع السحريه يعني بحال كيدير لك شي خدعه كيبان لك بحال راه كيدير شي سحر ولا شي حاجه ولكن في الحقيقه هذوك راه كيتسموا غير خدع سحريه يعني كيلعب لك على الخفه. tu verras des jongleurs غادي تشوف دوك اللي كيديروا الالعاب السحريه. فيرغول دي كلون بهلوانات امام دي زانيمو وايضا حيوانات او حتى حيوانات ونديرو هنايا بوين. غري دوتو ايفالياسيون يعني غادي نشوف واش غادي يعني شبكه ديال التقويم الذاتي. J'ai complété des phrases avec a ou a avec accent. واش كملت الجمل ب a هذه او لا a avec accent oui ou non. donc oui بطبيعة الحال. هذه درناها في السؤال الاول ودرناها حتى في الخامس. J'ai formé 2 phrases avec a et une phrase avec a avec accent. يعني واش صوبت جوج الجمل اللي فيهم a sans accent et une phrase avec a اللي فيها accent. oui هذه درناها في la deuxième question. oui j'ai ponctué des phrases. واش رقمت
الجمل يعني درت لهم علامات الترقيم وي. J'ai complété des phrases avec des signes de ponctuation, point, عندي virgule, deux points et point d'exclamation. Oui. هذه كانت عندنا في السؤال الرابع وأيضا حتى في السؤال السابع. إذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحة رقم 55 إلى حصة مقبلة إن شاء الله. شكرا جزيلا على المتابعة وإلى اللقاء. إذا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة ما تنسوش تشتركوا فيها، تبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم والناس اللي كتعرفوا. مع السلامة.